يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان يخرج منهما اللؤلؤ فبأي آلاء ربكما تكذبان بسم الله الرحمن بسم الله الرحمن الرحيم بسم فلقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك أو إطعام
أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة أو مسكينا ذا متربة. الله ربنا ورب العالمين. آمنت بالله صدق الله